وعندهم toujours حاجة جديده، ناس البليده وال 09 يا خويا. يشرفني توصل خويا ولد بلادي، والله كله تمام، كله بخير. امين، الله يحفظك نجاة، ربي يحفظك اختي. عائلتي معليش، روحوا كاع عند حسام وخلوه هو يربحني وهو يحكم عليا وجوله واحده، parce que السيد دقدقت ليليا والدخله الزينه. يا درا حسام خونا وولد بلادنا، قال لك انا غير بالناس الزينين. جوكر، ربي يحفظك. احلى رمضان وعائلتي جوكر وخيرتي تاع الغيري عندك كيف الخف غير يا ربي واه. يحفظك نجاة، شكرا. حبابي، هاي حبابي، روحوا بالصحة. ميلا، الله يحفظك بدرة. سمحتوني حبابي، واه روحوا عند حسام، روحوا عند حسام. يحشم يحشم حسام، vrai les hommes و vrai فاميليا. نعزك نعزك ونعز ونعز لله سبحانه. الله يسلمك. حسام، رانا لابسين العبايات تقول ملائكه، اخويا اخويا.